بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بهذه القامات الثقافية المحترمة بهذه الأمسية العجلونية بامتياز. بداية أود أن أبارك لمن نجح له ابن أو حفيد في الثانوية العامة، ومبارك للجميع، ومن لم يحالفه الحظ نرجو له فرصة أخرى. سألت بني عوف: لماذا اخترتم مساكنكم هناك؟ فرد صلاح الدين: هي أرض البطولة والرجولة، فتمايل فيها الجمال مداعبا جبالها، فضحكت أشجارها وسالت دموع عيونها وينابيعها حبا ووفاء. هنا كانت بداية الشموخ والانتصار، خطت بأحرف من نور أمجادها في سفر الخلود. سلوا الطبيعة ما أحلى معانيها، تغازل المجد تحكيه ويحكيها، تداعب الريح جذلا في خمائلها، والبدر يعشقها والصبح يرضيها، جدائل الشمس أحيانا تضاحكها، ووابل الغيث أحيانا يباكيها، ورقاء تلفظ في فجر قصيدتها، والطير تنفض في جو خوى فيها، تحط فيها وفود الطير عاجلة كالخيل خارجة من درب باريها، سالت جداولها في الروض تنعشها، فاخضرت الأرض والخلاق يحييها، كأنما الفضة البيضاء في وهج تداعب الشمس لما سال واديها، فزادها زينة من بعد زينتها، سحر الإله تجلى في أعاليها، غنت بلابلها تشدو مسبحة باسم الإله تنادي في مغانيها، كل القوافي تدور الدور في فلك، عجلون رسمك يحلو في قوافيها، قلائد الزهر للأشجار أوسمة تعطي الثمار إلى الإنسان يجنيها، يا صاح هيا إلى عجلون ننظرها ونشرب الشهد والترياق من فيها، حب الطبيعة فرض في عقيدتنا، فيض المحبة تعطينا ونعطيها، لنحفظ البيئة العذراء في شرف من التلوث نرعاها ونحميها، جنات عدن بها من كل دانية من القطوف تدلت في روابيها، وإن سلوت رؤى عجلون في ولهفي فاسأل عيوني ما أجرى مآقيها، أبناؤها والندى صنوان تجمعهم، روح المحبة والضيفان تقريها، وهل لنفسي إن لم أهوها خلد، وهل لعيني رؤى والشوق يدميها، قلاع مجدك في الآفاق شامخة فوق الخليقة قاصيها ودانيها، هزت رماحا ولم تكسر أسنتها، دم الشهادة يجري في مجاريها، عجلون معشوقتي أهواك لا وجل، عجلون معشوقتي أهواك لا وجل، أنت المليحة في الأجفان أخفيها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.